راح اقرا لك زهيري باللهجة الجنوبية واللهجه الغربية. ها okay. يلا هاي حلوة. حلوة؟ ايه. باللهجة الجنوبية يقول: الدرة بحبنا درة والما درة شادره. الدرة بحبنا درة والما درة شادره، عاندني دوم الوقت بي الوقت شادره. هموم شابع شبع ثديه الك يا درة، وقلبانه اخضر قبل والناس اجت شارته. كاتل لي سيد شنو هذا الحصل؟ شارته. جابوا طبيب وصفن وامه اجت شارته، قال لها لولا المحب لولا النصب شادره. قال لها لولا المحب الله لولا نصب شادره. باللهجة الغربية شو يقول؟ يقول: القلب مو دم يجري بيه، بيه دمها. القلب مو دم يجري بيه، بيه دمها. بيه دمها. ووصيت ابوها قلت له تموت بيه دمها. قبل المنادى افز لساني بيه دوم. ها والشيب مال الشعر يا ناس شيب بيده، ومباد حيل ولا ظل حيل شي بيده. مقرود ابوها ابد ما ضال شي بيده، امها قوية وشغلت اليوم بيده. الله امها قوية الله اليوم بيده. الله.